لعبة الأسئلة. عندنا هسه يا أما شعر، يا أما تغني، يا أما تقول نكتة، فأنت شنو اللي يطلع وياك؟ اغني. تغني؟ إيه. صوتك حلو؟ ان شاء الله. إن شاء الله، يلا سمعنا. بس حبيبي قبل ما شوي وجهك على الكاميرا، أيوة يلا. كان زمن ولا لا؟ يلا إذا تريد أنت تلزم مايك لازم تقربه عليك، okay؟ يلا. كل اللي يضحك بوجهك حبيب القلب سميته، ما تقلش طلع قلبك يا هليت وحبيته. كل اللي يضحك بوجهك حبيب القلب سميته، ما تقلش طلع قلبك يا هليت وحبيته. طبعك هذا ما يعجب، ما تعرف تحب لا تحب، على روحك قايم تشذب قلبك والله مليته. طبعك هذا ما يعجب، ما تعرف تحب لا تحب، على روحك قايم تشذب قلبك والله مليته. طبعك هذا ما يعجب، ما تعرف وقت تحب لا تحب، على روحك قايم تشذب قلبك والله مليته. هيك العالم تملك ولا واحد يدق بابك، واحد اني من الناس بعد ما احسب حسابك. هيك العالم تملك ولا واحد يدق بابك، واحد اني من الناس بعد ما احسب حسابك. هيك العالم تملك ولا واحد يدق بابك، واحد اني من الناس بعد ما احسب حسابك. شغلت سنيني لك بالي، تحب وتوافي حسبالي، رجاء عوفني بحالي كل من يقعد ببيته. شغلت سنيني لك بالي، تحب وتوافي حسبالي، رجاء عوفني بحالي كل من يقعد ببيته. طبعك هذا ما يعجب، ما تعرف وتحب لا تحب، على روحك قايم تشذب قلبك والله مليته. صفقونا صفقة قوية. okay حلو حلو حلو. بس احنا بهذه الفقرة عندنا لجنة حكم، okay، هم اللي راح يقولون انه صوتك حلو لو لا، يعني من الجمهور. فاذا واحد من عندهم قال لا راح تنقص من فلوسك، okay؟ بس انت ما تستاهل انه تنقص. تفضل انت هنا. ايه تفضل انت ابو الاحمر هنا. بعد نحتاج واحد. تفضل انت هنا صير بالنص. okay okay. شنو رايك بصوتي؟ لا لا حلو صوتي. لا مو لا لا حلو، حلو ولا لا؟ صوته زين بس اراده شغل هواي. اراده شغل. ما راح اخرج اسوي فنان، بس اريد انطيه فلوس لو لا. بس يعني المقامات اي حلوة، عنده اشياء حلوة. لا حلو متمكن بس اراده تدريب. يعني نعطيه فلوسه كاملة؟ اكيد كاملة؟ 100 بس بشرط. اي بس بشرط ان نسبه من عدد. يلا صفقوا لهم صفقة قوية. okay ربحت ويانا 50. تفضل هذه الفلوس مالتك. شكرا جزيلا لك حبيبي، مع السلامة. اوقف نلعب. رجعنا. ايضا عندنا شخص يقول انه انا صوتي حلو، خليني نسمع صوته. مرحبا. اهلا وسهلا. شلونك؟ الحمد لله. كنت قبل شوي من اللجنة وقلت انا صوتي حلو. اي صوته حلو لو لا؟ منو سامعه من اصدقاء؟ يلا وانا خبر. زين ايش راح تسمعنا؟ والله سمعكم تدون على العراق اغاني عاطفية، انا حاضر. كيفك انت ايش حافظ تسمعنا؟ يلا. عراق اسمك هيبة يا ساس النيبه، عراق اسمك هيبة يا ساس النيبه، ان عاداك نجيبه انعلقت عليك، انعلقت عليك. فحل الشرقية بس للغربيه، فحل الشرقية بس للغربيه، الخوه الاصلية، الخوه العدنه، اليوم لقد امامنا تحزن، اليوم صار السان للجيله وحكت، اليوم دق دمامنا. انا المجرب بالكلام الخاني، ما رايد روح الراد يتحداني، عالو ما ينزل راسي، هز الجبل لو ماسي، دايس على كل من دوني. يلا يلا ويا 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 كل اصبع بيدي. اي والله بيك انقلب. اي شكرا، صفقوا له صفقة قويه. okay، ذبحت انت ويانا طبعا، بس اريد اغنية ثانية من عندك. okay. موال. اريد اعتب بعالي الصوت يا هالناس سمعوني، اريد اعتب بعالي الصوت يا هالناس سمعوني، الناس بليلها ترتاح وانا مسهر عيوني. حبيبي كنت تمشي وياه والمدلل تسموني، هسه الوحدة دير العين واخجل من تلاقوني، صار الما حسبته يصير والملة تخوفوني، صار الما حسبته يصير والملة تخوفوني، اعز الناس يا هالناس ما ظنيت ينسوني، اعز الناس يا هالناس ما ظنيت ينسوني، زرعوني مثل وردة وبدون الماء يخلوني. الله، صفقوا له، عاشت ايدك، يسلم صوتك الحلو، شكرا جزيلا لمشاركتك الحلوة ويانا، ربحت ويانا فلوس. okay هذه 50,000، شكرا جزيلا لك. شوف لانه كانوا يريدون ينطوك كارت، كان بالعافية خير من الله بالعكس. اي ان شاء الله الله يرزقك، كانوا يريدون ينطوك كارت ابو 25 بس شافوا صوتك حلو فنطوك ال 50. شكرا مشاركتك ويانا، نروح فاصل ونرجع. اوقف بدنا نلعب. رجعنا وياكم من بعد هذا الفاصل وراح نشوف متسابق جديد. مرحبا عمي. اهلا وسهلا. شلونك؟ ابو من حضرتك؟ ابو علي. ابو علي شلونك علي؟ زين. هلا وبيا صف؟ رحت ثلاث متوسط. شاطر ولا شنو؟ لا زين. وجهه ما شاطر. اي زين عمي، احنا هسه هاي الفقرة اللي وصلنا لها. نعم. فقره الشعر. أي. تقدر تقول لنا شعر حلو؟ اقدر. يلا سمعنا. اسمحي لي. اي اقول اللي بالغربة. okay بس شوي علي صوتك. اقول الغربة. أي. اللي اصدقائي راحوا اشتاقيت لهم. اي. اقول تبعد علي الوصل يا صاحب شمالك. اي. اني يمينك لو ما كفت شمالك، تغيرك يا حلو عن دربي شمالك، وينهار حتى الصبر اني فلا انهار، انطر لك دموع عيني واجري ليك انهار، خلينا نتقاسم عمرنا الراح ليلة ونهار، ايش ما الي من الحزن والهنا كله الك. الله، صفقوا له. زين عندك بعد شيء ثاني حافظه؟ اي. يلا. قالوا هجر ديرته. اي. واهله ولقى له اصحاب، وارتاحوا يا مسعدة وعاش بسعادة وطاب، والله ما دروا برد الغرب كلها حزن واتعاب. انا رديت لك يا عراق، رديت لك يا عراق من بعد طول غياب، نبتدي حبنا مثل اول حرف بكتاب. الله، صفقوا له. زين حافظ موال؟ موال. يلا لين عندك لجنة هم راح يقولون انه يربح لو ما يربح. okay فريد موال حلو. بغض النظر عن okay بس احنا نريدك تربح. شوفتكم ربح. احنا نريدك تربح. okay حرامات تروح هيك. يلا. يا أحسن الناس إلا في معاملتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم، يا من يعز علينا أن نفارقهم، وجداننا بعدكم عدم، عزيز فراقكم عندي يخلي عدم للحين محبتك على الوطية. okay صفقوا له. زين وين الحكم اللي كانوا؟ شنو رايك فيه؟ ممتاز. وانت شنو رايك فيه؟ وين سويته حلو كلش بسيط، وانت الحكم القديم. okay ربحت ويانا انت، مبروك عليك ورمضان كريم ان شاء الله عليك وعلى العائلة. ما ننسى انه هذا البرنامج هو برعاية اسيسر. وين الهدية مالتنا حسوني؟ ربحت ويانا بكارت ابو 25 اسيا. شكرا لك عمي. وجودكم ربح هديه. شكرا لك، شكرا لك عمي، مع السلامة. اوقف بدنا نلعب. مرحبا ويانا متسابق جديد. مرحبا. مرحبا، شلونك؟ اهلا وسهلا. شنو اسمك؟ زيد. زيد، زيد، سمعنا نكتة او اغنية او شنو؟ لا، اغنيه. اغنيه، يلا. اي تفضل، بس المايك قربه يمك اذا انت. البارحة بالحلم حبيبي بحضاني، بوسني من وجنتي وطفالي نيراني. حلو حلو. قلت له حبيبي اقترب عوض لي حرماني، هل تقبل مروتك تتركني وحداني؟ اموت اموت حسرة وقهر لا لحظة تنساني، لك اقبل اعيش بسجن لو انت سجاني. الله، صوتك، كمل. هاي بعد ما حافظ شيء. اي يلا يلا، شجعوه وصفقوا له، حيغني لنا اغنية ثانيه. ميحانة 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 ميحانة، غابت شمسنا الحلو ما جانا، غابت شمسنا الحلو ما جانا. حيك حيك بابا حيك، ألف رحمة على بيك، هذول اللي عذبوني وهذول المرمروني، وعلى جسر المسيب وعلى جسر المسيب سيبوني. الله، صفقوا له. حلو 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 حلو، عافية وعاشت ايدك. ربحت ويانا كارت ابو ال 25 مقدم من اسيسيال. تفضل حبيبي، شكرا جزيلا لك. ما ننسى انه هذا البرنامج هو برعاية اسيسيال.